اخوان السلام عليكم. نهضروا على الهزيمة الاخيرة عاوتاني ديال الرجاء مع اولمبيك خريبكا ب1-0 comme d'habitude. تاني خسارة بعد خسارة، والرجاء غادا في الهاوية وغادا كيضحكوا على داك الجمهور، كيضحكوا على الناس اللي العشاق ديال الرجاء، وضحكوا على داك التاريخ ديال الرجاء ودوك اللعابه القدام اللي كانوا عند الرجاء كلهم. صراحة كتشوه ديك الصورة وداك اللوغو ديال الرجاء، كيتشوه مع هاد اللعابه ومع هاد المدرب. اما الرئيس ولا المكتب هذوك حاجة اخرى، من بعد نعطي الراي ديالي فيهم. بالنسبة للماتش ديال الرجاء راكم شفتوه مع اولمبيك خريبكا، راه ما كاين والو، راكم شفتوا كلشي باغي يقلب، كلشي باغي يماركي comme d'habitude كيف ما جرات العادة. كاين لعاب اللي كيبغي يدير كلشي، باغي يدير كلشي، ما عرفناش كيفاش. ما كما قلت في الفيديو اللي قبل ثاني، ما كايناش اللمسة ديال المدرب. المدرب ما كتبانش اللمسة ديالو، ما كاينش والو. خير ودليل، شوف واحد اللقطة انا بعدا في هذاك ديال الهبطي، بغى يشد واحد الكره كانت جاية هي من الفوق، جاية en cloche، ما عرفتش بغى يبلوكيها ولا امورتيها بصدرو، ما ضربهاش وخرجات. ما بنادم واش لعاب ديال première division في بطوله احترافية ما كيعرفش amortir كره برجلو. واللي دارني هو ان المنذر الكبير كان حداه، هي خرجت touche، المنذر الكبير كيهضر مع l'arbitre، حق قال له راه ما قاساش. خينا في العاود اللي غتهضر مع اللعاب ديالك تقول لي انت هذا واش لعب، بل كتهضر في الدقيقة مع 93 ولا 94 كتهضر على touche. مدرب راه ما بيناش اللمسة ديالك. ما عرفناش كيفاش كانوا كيربحوا في الايامات الاولى، والله ما عرفنا بالله. اما دابا مؤخرا راه ما كايناش والو، ما كاين لا مدرب ولا لعاب بجوج. ما كتبانش لك، ما كيبانش لك واش كاين شي خطه لاعبين بيها والو. كيبان لك كلشي مجموع على كره، كلشي الخرباقه، كلشي باغي يقلب كما قلت، كلشي باغي ماركي، وما كاين حتى شي حاجة، ما كيتعاونوش مع بعضياتهم. المهم ماشي هو هذا اللعب ديال الرجاء اللي تعودنا عليه من قبل، وهادشي اللي كاين. وحيت normalement اللعابه ماشي ولاد الرجاء، la majorité ديالهم ماشي ولاد الرجاء، ما عندهمش الغيرة على الرجاء. وخير دليل ان دوك الجوج اللي كانوا كيضحكوا، هذاك نوفل الزرهوني وولد بالجعد سميتو حفيظي، ما كايناش. ما كيبان بنادم اللي مريح في ال banc de touche وكيضحك واللعب والفرقة ديالك خاسرة وانت كتضحك، الا هو ما عندكش الغيرة على ديك الفرقة، ما عندكش واحد النفس، ما كضربكش واحد النفس على ديك الفرقة. اذا حيت انت ماشي اصلا ماشي ولد الرجاء، ما كتحسش بداك الجمهور اللي كيتحرق قدامك، ولا دوك اللي في ديورهم نيت تا هما راه وعندهم الغيرة، وما كتصنتوش الناس كيفاش كيهضروا على الرجاء بواحد الحرقة وبواحد. ولا كتشوفوا دوك الروبورتاجات الرجاويه ال vrai، الناس ديال اللي تابعين الرجاء وتابعين اللوغو وتابعين داك التاريخ ديال الرجاء اللي دوزوها هذوك اللعابه، تجيو نتوما تبدا تضحك حتى هو هذاك استهزاء ولا شنو هو هذا؟ ولا صافي نتوما درتو les biens ديالكم، درتو الفلوس، صافي وليتو من الاغنياء. ملي كيكون هادي كيكون الواحد باقي يلاه بادي، كيكون باغي يدير بلاصتو ويقلب على بلاصتو، une fois كيولي عندو الفلوس صافي كيقلب وجهو. هذا راه ماشي. انا بحال هاد الجوج normalement ما خصهمش يبقاو يلعبوا في الرجاء، هاد نوفل الزرهوني وكما قلت وحفيظي ما خصهمش يبقاو يلعبوا. كان عطا ولا ما عطاش كاع اللعابه عطاو، راه عطا وخرجوا من الباب الكبير، هذا راه عطا وغيخرج من الباب الصغير، خصو ما يبقاش يدخل. حفيظي ونوفل الزرهوني ما خصهمش يبقاو يلعبوا في ال formation ديال الرجاء. الا كانوا نيت. الرجاء في المكتب ديالها، والرجاء اللي كاينين دابا actuel، كاينين رجاله نيت تابعين الرجاء. هذوك الجوج الناس، جوج لعابه، ما خصهمش يبقاو يقربوا الكره. يقدر يضحك في واحد البلاصة اخرى، في واحد situation اخرى، ولكن هذيك ال situation ديال ان اللعابه وحداهم جزائري مكالمي وانتم برك كتضحكوا. الا كان نيت بحال هكا يقدر يضحك حتى في الماتش، حتى في الماتش يقدر يكون عنده داك laisser-aller، ما مسوقش كيف ما كتضحك في البونتوش. حتى ملي كان داخل ربما كان عنده داك كما قلت عندك داك laisser-aller، ما مسوقش الكره، تقدر تجي، تقدر واخا تكون قريبه عليه ما يجريش، وهذاك الشيء كاين. راه كنا كنشوفوهم كيكون حداها متر ولا متر ونص ما كيمشيش للعاب، هو نيت حافظ ولا غيره. خاص تتلوح ليه انت كره، لوحة ليه، انا بغيت الموجود، عطونا حنا الموجود وحنا نخسروها ماشي مشكل. راه كتبان النفس ما عندهمش. خص اللعابه اللي عندهم النفس، اللي عندهم الحرقة على الرجاء، هما اللي خصهم يدخلوا. ولاد الرجاء، ولاد المدرسة ديال الرجاء، خص الرجاء تولي تلعب ولاد المدرسة ديال الرجاء. حيت كاين هذا النوع، كاين النوع اللي كتزاد عليها شي حاجة كيقلب وجهه. المهم بالنسبة للمدرب حتى هو راه ما كاين والو، خصو حتى هو خصو يمشي في حاله صراحة. ما بيناش اللمسة ديالو، ما شفناش يلعب. انا بعدا ما كنشوف لا système لا والو. ولا كانت هذيك دخل الحقه ديال سميتو ودخلوا لعبوا، بنادم كيبان ليه مجرتلين وسط الماتش، ما كاين لا réaction ولا والو. المهم وبغيت نهضر شوية على الرئيس. انا بالنسبة لي الرئيس لحد الان الا طلب استقالته راه وعرف علاش طلب استقالته. انا كيبان ليا ما عنديش شي حوايج عليه ولا شي، ولكن كنشوف هذاك السيد كيفاش دخل وكيفاش كان كيهضر وسميتو، وشفتو في واحد الاستجوابات وداك الشيء، شفتو كيفاش كيهضر. المهم كان كيبان لي انا كيهضر السيد كيهضر spontané. الا كان شي حاجة غلط فيها السيد بحكم انه اول مرة كيدخل الميدان ديال الرياضة، هو راه entrepreneur ولا سميتو ولا homme d'affaires ولا دخل، راه غيكونوا داروا به شي عناصر وهو مشى معاهم، اللي بحكم انه دار فيهم الثقة مشى معاهم، ولكن هما غلطوه، ماشي غلطوه، هما نيت بروسهم باغيين كيعيشوا في داك الجو. لان كاين اللي داخل كاع طامع في الرجاء، اما هو ما نظنش انا غيطمع في الرجاء. اما هو داك الرئيس بدراوي انا ما نظنش غيطمع في الرجاء، ما غيطمعش. ربما كان هو باغي يتعاون معاه وداكشي، ولكن ملي شاف شي نوع انه طامعين في الرجاء راه زيدو. انا حيت بان ليا مؤخرا بان ليا بدا ما بقاش بحال شي واحد اللي تروتيرا من وما هذيك الساعة كان صافي اللي عطى الله عطاه، كان déjà دار هو داروا les recrutements، حيت هما كانوا شي وحدين. ما نظنش انا هو اللي غيكون كاع اللي دار هذاك ال recrutement دي بوحدو، غيكونوا اللي فتاو فتيات وهذا وال recrutement بدلوا carrément، بدلوا الرجاء. راكم شفتوهم راه اللعابه ديال الرجاء راه ضايعين في البطولة، راه عدد اللي ولاد الرجاء اللي كيخرجوا من المدرسة وكيمشيو، راكم شفتوهم راه في الجيش، راه في فاس، في طنجه، كما قلنا. دابا مشكل ان دابا البدراوي راه خرج، حيت عرف باش معجونه هذيك سميتو، راه بغى يخرج بلا ما هو ما عنده ما يدير بها صافي، لانه راه بان ليه العربون وبان ليه الناس اللي وما بغاش هو ما بغاش يبقى يديفوالي في هذاك الشيء اللي شاف. انا هذا à mon avis كيبان لي السيد غير تقدم فيها، لانه باين السيد ما هو طماع، ما هو داخل باش يدير، كان بغى باش investir كما كنقولوا، ربما واش investir ولا يعطي نيت فلوس ديالو كان بغى يسخى بها الرجاء، ولكن لقى وحدين اخرين هما طامعين فيها، باه هما باغيين ياخذوا من الرجاء. ملي شاف بحال هكا قال اللهم علاش غنخسر انا فلوسي، اللهم نخليها نبقى شاده. هادشي اللي كيبان لي انا، وهادشي اللي كاين الاخوان. و الرجاء راه خص يهزو بانيت الرجاويه ال vrai والرجال، ويحاولوا يحيدوا عليهم لكن شي سوسة في المكتب، ولا لكن شي عناصر داخله باش تنهب من الرجاء، خصهم يحيدوهم يلعبوها ودي يدخلوها اللعابه القدام اللي كانوا كيموتوا على ال tenue وعلى اللوغو، وكيديروا بحساب داك الجمهور partout في العالم ديال الرجاء. هادو هما اللي خصهم يكونوا. واللي داخل طامع في الرجاء يعرفوا فين يصيفطوه. وهادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم.